السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب، أخباركم إيه؟ عاملين إيه؟ أتمنى تكونوا بخير وصحة وسعادة وسلامة يا رب. انصر غزة وأبطال غزة على الأحداث اللي بتشهدها غزة والعدوان الوحشي. فيديو النهاردة مش كروي قوي، بس في فئة كبيرة منكم بتحبه. كلنا عارفين السعودية ما رضيتش تأجل موسم الرياض وعملته، وكان في نجوم كتير قوي قوي ما تعدش ملاكمين ومصارعين ولاعيبة كورة وأساطير في كل المجالات، يعني حتى اليوتيوبرز العالميين جم واليوتيوبرز العرب راحوا وممثلين وموسم الرياض كان فيه أحداث كتير. طبعا الحاجة اللي خدت الجو كله ماتش ملاكمة ما بين اتنين اساطير في الملاكمة، تايسون مايوزر وحد تاني اسمه فيروز تقريبا. الاتنين دول اساطير في الملاكمة، وزن تقيل، والنزال دوت كل المشاهير حضروه، يعني هو كان التوب بتاع موسم الرياض او حفلة الرياض. في النزال ده حضر زي ما قلت لكم لعيبه كتير، كان منهم كريستيانو رونالدو وجورجينا الاسبانيه. مين حضر تاني؟ المطربه المشهوره نانسي عجرم. الصحف كلها كتبت ان في ازمه ما بين كريستيانو رونالدو وجورجينا بسبب نانسي عجرم. بحثت وسرشت وشفت، لقيت في الصحف في كلام كتير عن القصص ديت. فانا عارف ان رونالدو بيحب جورجينا جدا ومخلص ليها جدا، فدخلت شفت مجموعه من الفيديوهات زي ما بعرض لكم كده في الصور من اول ما بدا الفيديو. لقيت ان فعلا كريستيانو رونالدو فيه نظرات غريبه، حب، رومانسيه لجورجينا كبيره جدا. وفي لقطه كانت بتاخد صوره معاه وكانت واقفه جنبه قوي، اللي هو نانسي عجرم. في لقطه، انا عفوا بتكلم عن نانسي عجرم، في لقطه من اللقطات بتاخد صوره معاه وواقفه نانسي عجرم في النص ورونالدو وجورجينا من الناحيه التانيه زي ما انتوا بتشوفوا في الصور. كانت لازقه في رونالدو جدا، ورونالدو بيضحك لها وبيكلمها. طبعا انا ما اقدرش اعرض الفيديوهات عشان ما اخدش حظر، فبعرض لكم الصور، بس الصور فيها كل حاجه، يعني جايب فيها كل حاجه. ففي اللقطه اللي بحكيها دي جورجينا بص لكريستيانو رونالدو صعبه جدا، يعني في غيره، في نار غيره في اللقطه دي. نانسي عجرم جميلة الصراحة، ما يختلفش عليها اتنين، جمال ما يتوصفش. ويبدو ان هي ايضا كانت معجبة بكريستيانو رونالدو. رونالدو يا جماعة كل اللي كان في الحفل كان معجب بيه، حتى الملاكم العالمي قال له انت افضل لاعب كرة قدم قابلته، وانت افضل لاعب على الاطلاق، وكنت بتابعك من وانت في مانشستر وبتابعك وانت في ريال مدريد. فكريستيانو رونالدو اسطورة للجميع مش لنانسي عجرم فقط. ف كانت متعلقه جدا بيه وبتكلمه، وزي ما قلت لكم كان نار الغيره قايده في جورجينا في هذه اللقطه. لقطه تانية هي قعدت ورا كريستيانو في النزال دوت او في حلبة الملاكمه، فبيبص وراه كده بيكلم حد، وراح باصص لنانسي عجرم جامد ومتنح فيها بالمصري. فبصيت انا على الفيديو كده، معقوله جنبك جورجينا والمعروف ان انت مخلص جدا لحبها، فمعقوله بص لنانسي عجرم النظره دي؟ نانسي عجرم اموره ما انكرش، بس انت كريستيانو. فلقيت النظره حقيقيه والفيديو ما بيكدبش، فاستغربت جدا. بحثت في الصحف الاسبانيه والانجليزيه، طبعا كله كان بيتكلم عن موسم الرياض، زي ما قلت لكم كان كرنفال عالمي. فناس اتكلمت على ان فعلا في خلاف بسيط ما بين رونالدو وجورجينا بسبب نانسي عجرم وهو عمل لها فولو على الانستجرام. ف مش عارف بقى الصراحه، يعني المساله هتوصل لايه ما بينهم، لان نانسي عجرم متجوزه وهو متجوز، او هو ماشي مع جورجينا. ده فيديو النهارده كان بيتكلم عن اللقطه ديت. اتمنى تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه اللي مش مشترك، ومتابعه، كومنت لو عندك كومنت،
سوء حلو او وحش، انا بقبل النقد زي ما قلت لكم قبل كده. بالله عليكم كله يتابعني في الانستجرام والتيك توك، وان شاء الله استناكم في الفيديو الجديد، ويا رب انصر اهلنا في فلسطين وصبرهم. الواحد متأثر نفسيا جدا بسبب اللي بيحصل هناك، ولكن ان شاء الله ان شاء الله النصر من عنده قريب بإذن الله. أشكركم جدا وأتمنى مشاهدة للآخر في الفيديو، واستنوني في الفيديو القادم.